انا نعاود لكم دابا ال plan كيفاش. تبعوا معايا الدراري، تبعوا معايا البنات. دابا انت ملي تمشي تاخذ كريدي مع هاد البنكه، انا غنعاودها ونعاودها ونعاودها باش تدخل لك هنا. تمشي تاخذ كريدي عند البنكه، البنكه تعطيوك جوج حوايج، تعطيوك الفلوس. تحية لخويا عز الدين من الجزائر، خويا والله يدوز داكشي مزيان، والله يسالي داك الافة اللي كاينه تمايا، وان شاء الله توليو بخير. تحية. Alors تمشي عند البنكه تعطيوك جوج حوايج، الحاجة الاولى هي الفلوس، الحاجة الثانية هي الوقت. جوج حوايج مزيان. دابا انت ملي تمشي عند البنكه تقول عطيني 25 مليون، تبع معايا مزيان اصاحبي في هادي. تمشي عندها تقول عطيني 25 مليون، تقول لك مرحبا عندك 25 مليون، تقول لك غنحسب لك le taux d'intérêt هو 5.5% TTC، واخا هما تيدويو لك HT. مزيان. واحد القضية اخرى باش بين قوسين، كاين شي بنكات يقول لك واش بغيتي taux fixe ولا taux variable. ما ندخلش في ال détail، سيرو ديما ال taux fixe، ديما عزل le taux fixe، ما تمشيش le taux variable. Donc هادي بلا ما ندخل في ال détail ديالها حيت غتاخذ ديال الوقت بزاف، ولا شي نهار ندوي فيها بوحدها. عندك يقول لك اسيدي نحسبوا لك 5.5 TTC مثلا، واخا تدوي مع ال HT taux fixe. مزيان. واحد اللعيبة ما تيقولوش، تقول لك la prime d'assurance واحد 0.75 حتى 1%، خذ انت 1%، يعني تتولي انت داك الاجمالي ديال ال crédit le taux d'intérêt ديالو هو 6.5%، يعني 25 مليون le taux d'intérêt annuel كل عام، مضروبة في 0.065، يعني 6.5%، جات هي 16250. اشني معنى هاد 16250؟ باش نفهموها مزيان نقسموها على 12، عطاتني هي 1354. اشني هاد 1354؟ تبع معايا. انا ياسين جيتي عندي قلت لي ياسين سلفني واحد 25 مليون، نقول لك مرحبا هاكا 25 مليون. شوف شحال من شهر غتبقى عندك هاد 25 مليون، شحال من شهر غتبقى عندك هاد 25 مليون؟ غتبقى عندي واحد 24 شهر، عامين، 24 شهر. شوف كل شهر غتعطيني 1354، صافي مزيانه. شوف وما غتسالي ديك 24 شهر غتردي 20 مليون ديالي. بمعنى اخر انا بحال كاين لك دوك الفلوس، عطيتك الوقت، عطيتك المدة ديال 24 شهر وترد لي دوك الفلوس، وذاك الوقت انت تتخلص ليا عليه. غندوزو لحاجة اخرى. الناس اللي تياخذوا الكريدي هما الناس اللي تيعرفوا يخدموا بالكريدي. كيفاش؟ ما ندويش على مسالة الكريدي انها حلال ولا حرام، هي حرام بلا ما نبقاو ندويو عليها، لا يختلف اثنان فيها. ولكن انا داك الكريدي ديال 25 مليون تنخلص عليه في الشهر 1354، تنخلص عليه ماشي من ال capital عباد الله، ما تنخلصش من ديك 20 مليون، ديك 20 مليون، ديك 25 مليون باقا 25 مليون غنردها لمواليها كما هي، تنخلص عليه 1354. هاد 1354 هو الثمن باش كاري انا داك الكريدي، كاري دوك الفلوس، كاريهم ما دياليش، كاريهم ونردهم لمولاهم. دابا ديك 1354 شكون هما الناس اللي تيعرفوا يخدموا بالكريدي؟ هو الناس اللي هذيك 1354 تيجيب هو هذاك الكريدي تيجيب به 2000 درهم، 3000 درهم، 4000 درهم، ديك الساعة تيمشي للبنكه تيعطيها 1354. هادو هما الناس اللي تيعرفوا يخدموا بالكريدي. واش فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ فهمتوا الفيلم ولا ما فهمتوش؟ يعني خاص داك الفلوس اللي انت كاري بيهم دوك الفلوس الاخرين، لا فهمتوني من الاول، راه خاصك تجيب كثر منهم. واش واضحة ولا ما واضحاش؟ بحال راه عندك الفلوس، السلام عليكم، بحال داك السوم. دابا البنكه، نرجعوا لل tableau d'amortissement. دابا البنكه عندها واحد المعطيات، اش تقول؟ تقول الناس من تيدخلوا في الكريدي، تيدخل مثلا خدا كريدي على حساب 25 عام، تيضاف فيها سيدي، تضاف فيه واحد 10 سنين، 12 عام، تيقول لك نخلص الكريدي، بنكه ميقله طن. تقول علاش اخويا انا ما ناخذش les intérêts ديالي هما الاولين؟ الا لاحظتوا معايا في هذا le tableau d'amortissement ديال واحد fonctionnaire l'État، واحد السيد كان داز معايا في ال consultation، كان خدا واحد الكريدي تقريبا je pense 20 مليون، 20 مليون، oui، على بين على حساب هنا. انا غنقلب الكاميرا باش نبقاوش داويين خاويين، نديرو داكشي ملموس. واخا تبع معايا، هانتوما تبعوا معايا دابا الاولاد، تبعوا معايا البنات. دابا شوف شي ستيلو هنا. دابا في هاد la date d'échéance الاولى، يعني الطريقة الاولى تتبان، الطريقة الاولى ال HT TTC ما تسوقوش لها. نشوفوا هنا هادي 5154.02، شوف شحال فيها ديال les intérêts، شوف شحال فيها ديال ال capital. مزيان الخوت، من تنقولوا ال capital هو ديك 25 مليون اللي خديتي شحال نقصتي منها، فهمتيني؟ شحال نقصتي منها، يعني الا نقصت بحال دابا هنايا، بحال دابا هنايا 3308، يعني ديك 20 مليون ولا ديك 25 مليون على حساب حنا الكريدي اللي قلنا ديال الابيضه، هذا هو ال capital اللي كنتي خديتي معلم، نقص منه 3308. مزيان. دابا هذا هو اللي تنقص لك من ال capital، سمعتيني؟ دابا تخيل معايا وانت اصلا خلصتي هذاك وخلصتي les intérêts ديال 1836، يعني حتى هي نقص 1836. الا جينا نحسبوا هاد 1836 باش ما نتلفكمش، هذا سميتو le capital restant dû، غنهونكم باش نهونكم، غنهونكم الا دخلت ال capital restant dû غادي نهونكم. واش واضح ولا نعاود هاد الفيلم ولا ما فهمتوا والو؟ قولوا لي دابا، بغيتكم تفهموا هاد الفيلم. الا فهمتوا هاد الفيلم سالينا، ما تبقاش البنكه تقصر معاك، ما تبقاش تصيدك. العصابة فهمتوا شي لعيبة؟ واش واضح؟ واش واضح ال plan؟ ما فهمنا والو. مزيان واضح. واخا انا نمشي معاك. شوف انا غنمشي معاك دابا، دابا حيت كاين في le tableau d'amortissement واحد 5 les éléments خصو يكونوا معروفين. كاين la date d'échéance ولا ال numéro d'échéance، كاين les intérêts، كاين le montant TTC، وكاين ال capital remboursé، وكاين le capital restant dû. مزيان. انا غنقلب لكم اللعيبات باش تبان لكم الفيلم. خذوا 5 les éléments اللي مهمين. كاين numéro d'échéance ولا la date d'échéance هي هذه، كاين ال montant ديال ال prestation ولا ال montant ديال الطريطه اللي نخلص في الشهر، كاين les intérêts ياك، ال montant de prestation هو le même، donc كاين le capital remboursé، كل capital restant dû سميتو capital restant dû, le verbe devoir, le capital restant dû. اشنو هو le capital restant dû؟ هو اللي فيه داكشي اللي خديت من عند البنكه. بحال هاد السيد كان خدا 20 مليون، 20 مليون، وهذا c'est un fonctionnaire d'État، هذا c'est un fonctionnaire d'État، هذا خدام في الدولة، هذا يعني داولي واحد الثمن تيكون conventionné، يعني le taux طايح بزاف عنده. خدا 20 مليون ياك، المدة je pense خدا على 7 سنين، نرجع لل tableau je pense 7 سنين، 7 سنين، وغيردها بهاد ب 34 مليون اونس، يعني شحال تزادت عليه سيدنا. حنا نحسبوها، حنا نديرو حنا شوية تكلاخ شوية. ردها اسيدي، هذه هي ب 345 155 ناقص 20 مليون، 20 مليون داو معاه البنكه 154,000، 154,000 درهم. donc داو معاه في مده 7. هذا شوف، هذا c'est un fonctionnaire، ناقصين ليه الثمن مزيان. donc يعني ثمن طايح باش حاسبين لهاد السيد. plus تيحسبوا لك في الاول، تيقول لك واحد 3500 ديال les frais de dossier، plus تيقول لك اسيدي واش ما تخلص دابا ولا ما تخلصش؟ تيقول ما فيا ما نخلص دابا. تيقول كندير لك واحد différé ديال واحد 3000 درهم ديال 2 mois. انت وليتي مخلص واحد، مخلص كريدي ديال 20 مليون، مخلص 20 مليون وزيد على 15 مليون اخرى. واش فهمتيني ولا ما فهمتينيش؟ واش فهمتيني ولا ما فهمتينيش؟ les agios، هذا شي واحد فاعينو البنكه ب les agios. البنك كينفع والكريدي كيفوك. واخويا اش نقول لك انا، بحال ضربتي لي بغيتي الكريدي تيفوك، بحال هضرتي كاملة ضربتي ليا في ال zéro. اش نقول لك؟ شوف، في هاد الحياة تيبقاو قرارات، وكل واحد ياخذ دوك القرارات يوصلوا لواحد النتائج. انا خويا درت واحد اللعيبات وصلوني واحد النتائج تنبارطاجيهم معاكم. بنادم تيقلب على الطريق السهلة وسميتو بيس، هو داخل الطريق السهله. انا ما سوقيش انا، وانا خويا انا تخلقت باش نتمرمد. انا خاصني نتمرمد. انا ياسين تخلقت باش كاين مشكل تنبقى نتقاتل معاه تنوصل l'objectif ديالي، تنريح تنشرب بابايا بحال هكا، تنفكر بحال هكا، تنقول اشنو كاين ياسين من بعد. مشكل اخر باش نتقاتل مع مو عاوتاني. انا تخلقت بحال هكا، انا بحال هكا. انا بعدا دخلتي لل chemin de vie ديالي غتلقى le chemin de vie numéro 9. انا تخلقت نكون leader مقاتل، ديما مقاتل مع الوقت. ممكن شي واحد تيقلب على السهلة، خود كريدي وكذا. والكريدي اخوت اطرحام، قلت لكم الكريدي اللي تيعرف يخدم به، اللي تيعرف يخدم به. الا كنتي انت كما شرحت لكم قبيلة ديك 25 مليون، حيت كنت دويت على كريدي ديال 20 مليون ديال هذا السيد اللي كاين هنا، دويت على كريدي اخر ديال 25 مليون ديال الباطمه، حيت الاغلبية تياخذ كريدي ديال الباطمه. الا كان داك الكريدي تيدخل لك اكثر في الشهر، اكثر من هذيك 1300 درهم، ماشي ديال الطريطه، ديال المدة اللي عاطينك فيها هذوك الفلوس. اللي ما فهمش شنو قلت يرجع ال live من الاولاني، ديال المدة اللي عاطينك فيها هذوك الفلوس. الا ما كنتيش غتدخل اكثر من ديك 1300 درهم، c'est pas la peine، c'est pas la peine. كاين شي واحد مثلا ديك الباسمه غادي يشدها يكريها ب 3000 درهم مثلا، كريها 3000 درهم. غنشد اسيدي غنحسب، حشاكم، نحسب 1300 درهم. درت حسابات تندير حسابات العبيطين. 1300 درهم في ال capital شحال اسيدي؟ نحسب l'amortissement ديال هاد الباسمه في ال capital ديالها، نحسب اسيدي واحد 1000 درهم، 1000 درهم، je dis n'importe quoi، 1000 درهم ولا 1200، دي واحد 1200 درهم. جاتني الباسمه طلعت ليا في الشهر 2500 درهم، كريتها 3000 درهم راني رابح مزيان طحن، ما كاينش مشكل. كريتها بقل من 3000 درهم راني كاين العصا. هذا هو ال plan. وبلا ما ندوي اخو، شوف الكريدي راه حرام. انا شوف تورقت، زيرتي زيرتي، تخربقتي تخربقتي، حسبها مزيان. انا بغيت خشات باش نقول le terme باش خص الصيد، كنت نقول داك le terme الزنقاوي. المهم هذا هو ال plan. عرفتي سخنت سخنت. alors خوتي ça va، قلت ربا المحاربة مع الله ورسوله وبالتالي عدم التوفيق في الحياة. متفق معاك، متفق معاك. ندوي معاك شوية في علم الطاقة. كاين واحد القانون حطو الله في الارض سميتو قانون الاستحقاق. القانون الاستحقاق. هذا واحد القانون خصك تبحثوا عليه وقلبوا عليه مزيان. هادشي اللي تعيشو نتايا دابا انك حوايج تستحقهم نتايا، هذا هو الاستحقاق ديالك، هو اللي تعيش دابا، او قانون الاستحقاق او قانون الكارما. راه الكريدي يقتل الاستحقاق. تبعتي معايا؟ الكريدي ربا يقتل الاستحقاق. donc الا كان عندك واحد الاستحقاق زوين يقدر يترول لك مع ال crédit. donc هذا من الناحية الروحانيه. من الناحية الرياضية حسب اخويا مزيان، قوتيها مع الله تعالى و mathématiquement بعدا في الدنيا خرج مزيان. ياسين خويا كيدير باش تكبر ال business مزيان ولا لا؟ على حساب اخويا اشرف خويا، على حساب هادشي اللي شرحت لك دابا، الا عرفتي تخدم به. يعني انا ما تعطينيش مزيان ولا لا، عطيني des données، نشوف قدامي. جيب لي انايا un business plan ديال داك ال business ديالك. الا خديتي كريدي فين غادي تزيد؟ نقدر نقول لخويا شحال غتخلص للبنكه، هادشي باش نقدر نناقش مع خويا. donc انا كنت غناقش معاك مزيان ولا لا، نقول لك مزيان ولا نقول لك لا. donc غنبيعك العجل. وعليكم السلام ايمان، وعليكم السلام. S'il te plaît frère, des terrains moins chers sur Casablanca. Aucune idée والله. Moins cher ما يزقلوهمش. نقدر نقول لك شوف les périphéries ولا شنو نقول لك؟ نقول لك شوف دار بوعزة طماريس، واخا دار بوعزة طماريس سيدي رحال. هادشي نقول لك انا، هادي la zone اللي نقدر ن maîtriser انا. نقول لك الاثمنه كاينه شوية مزيانه، شوية مزيانه. دار بوعزة طماريس باقا شوية، دار بوعزة كنت في واحد ال projet، كنت باغي ناخذ واحد l'appartement 95 متر. عرفتي بشحال حسبوها ليا؟ قولوا بشحال، باقا جديدة، قولوا بشحال، قولوا 145 مليون. 145 مليون باش نحسب لها واحد 700 ديال 1 مليون 45. appartement هادي appartement فيها 95 متر، 1 مليون 45 fois 007 ديال الفايد ال notaire. عاد نزيد واحد 10 مليون ديال ال notaire، عاد نزيد الاسد ديالها. كنت حسبت 10 مليون ديال ال notaire و 1 مليون 45 الثمن ديال ال appartement. غطلع ليا ب 155 مليون باش نأسسها تقريبا ب 21 مليون. طلع ليا ب 175 مليون، 175 مليون divisé بام بام بام. خاصني على الاقل نكريها في الشهر ب 15000 درهم باش les frais de syndic. على الاقل خاصني نكريها ب 15000 درهم باش عندي واحد الحساب عجيب. المهم على الاقل خاصني نكريها ب 15000 درهم. ملي درت l'étude ديالي ديال ديك البلاصة لقيتها ال max ال max ال max ال plafond c'est 9000 درهم. top شي حاجة واو، شي حاجة يا بالسلامة c'est 12000 درهم، شي حاجة بشخ. donc investissement ما خدامش ليا 200%. donc مرحبا une consultation، مرحبا. خاصني ندوز بعدا الناس بعدا اللي عندي. صيفطات لي البنت عرفتي شحال من واحد، والله ما تنقدر. عرفتي les consultations والله الا الولاد تنعطلوا لهم les rendez-vous ما تنقدرش. ça demande l'énergie. من تريح مع شي واحد في consultation خاصني نريح معاه في consultation، خاصني نعصر مع دماغي مزيان. même هو ما تيسولش انا تنسولو، يعني تا ديك الساعة الله بلي تريح معاه خاصني السيد خصو يخرج واو عامر بهذاك ال bagage اللي عندي، خصني ن partager معاه. donc وما تنقدرش، تياخذ ليا beaucoup d'énergie، وما تنبغيش نكون شوية passif في ال consul، نكون زعما واخا نعم اخويا اش عندك، ايه هادي صافي يلاه الله يعاون. لا ندوي وخصني نبقى نجبد معاه وكذا، وشنو تدير وشنو وصلتي في هادي، باش نحس براسي راني مزيان، راني وصلت ليه message مزيان. خوت، انا ماشي باش نبيع les consultations. donc les consultations كانوا طلبوني ناس، donc تاخذ من وقتك باش تعطيه هو في الوقت ديالو. donc كنت داير des consultations فابور فابور، كنت فابور، عرفتي، فابور تنديرها، ما يخلص حتى شي واحد شي حاجه. ديال التليفون تيعيط ليا بالعشيه شي واحد: الو، سلام، بخير، لاباس عليك؟ او انا تنحلم بغيت ندير شركه. اخويا دير هكا واختي دير هكا. انت مالك باقي ما تزوجتيش؟ واحد باغي. اما الناس دابا تعيط لك consultation، c'est هذاك الشيء مفصل. تيجي عندك: خويا انا عندي طن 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 وبغيت طن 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 طن. تقول لي طن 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 طن، تقول السلام عليكم، الله يحفظك الوالدين، تبارك الله عليك، سالينا. donc هذا هو الفرق ديال وبنادم تيبغي شي حاجة خصو يخلص عليها، تيعطيها une valeur، تيعطيها une valeur. انا كتاب الا عطيتو ال cadeau ماشي بحال مشيتي شريتي انت بفلوسك. تضحكوا. Alors الخوت، نتمنى تكونوا استفدتوا معنا شوية في هذا ال live. تبارك الله عليكم. وانا غنمشي دابا نتحرك في حالي. تهلاو لي فراسكم، والله ما سخيت بكم، ولكن انا بغيت نمشي ندير شي السونات. تهلاو لي فراسكم وتبارك الله عليكم، ونشوفكم في شي لعيبة اخرى. وانا هاد ال live ندير ليه save باش لا بغى شي واحد يرجع ليه. تهلاو لي فراسكم.